السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم بغيت نبارطاجي معكم واحد لا فيديو على كيفاش نكريو واحد الفورمولير ا رومبلير باستعمال ان دوكيمون وورد. دونك كما كتلاحظوا معايا هاد لو فيشي، هاد لو دوكيمون اللي ديجا فتحت، ديجا خدمت على لو فورمولير. دونك بغيت نشرح لكم اكزاكتومون شنو هما لي فونكسيوناليتي كاينين فيها قبل ما نبداو الديفلوبمون ديالو ا زيرو. دونك كما كتلاحظوا معايا الان هنايا لي زوبسيون اللي كاينين هنا في هاد لي منيو سون ديزاكتيف باسكو لو فيشي كامل درت ليه لا ريستريكسيون على لا موديفيكاسيون دي ستيل ديال لي فونت و يعني ديال لا بوليس و اوسي نتاع لو كونتوني. كما كتلاحظوا الان الفورمولير لي بري ا رومبلير. الوغ اول حاجه بغيت نوريها لكم اكزاكتومون بان هاد لي شون يعني هاد لو تكست الي ايموديفيابل، اون بو با لو موديفيي. واخا كنحاول انني ندير دوبل كليك عليه اوتوماتيكمون كيمشي لا زون دو تكست اللي ديجا كرييت بور لا موديفي. دونك هنا كنقدر نانسيري لو تكست اللي بغيت. باغ كونطخ هاد لي شون اللي كاين هنا بحال لو نون برينون ماسكولين فيميان ils sont inactifs ما نقدروش نموديفيوهم. الوغ هذا هو لو فورمولير ا رومبلير في الوورد. الوغ باش نبداو بغيت نشرح لكم اكزاكتومون لي كونترول اللي ديجا استعملت هنايا. دونك كاين كونترول ديال لانسيرسيون دو تكست هادو، كاين هنايا كونترول ديال لا كاز كوشي، وكاين لو سيليكتور دو دات توجور هنايا لو كونترول دو تكست، وهنايا كونترول ديال اون ليست موديفيابل كما كتلاحظوا معايا الان هنايا. دونك اون فوا كنكليكي على كنديفلوبي هاد لو ميني كيعطيني اكزاكتومون لي شوا اللي عندي. aussi هنا عندي ان كونترول دو تكست، ان كونترول دو تكست اي كونترول ديال اون كازا كوشي. دونك باش نبداو نخدمو على ان دوكيمون فيرج، نوريكم اكزاكتومون لي زيتاب اللي تقدروا تتبعوا باش توصلوا لهاد لو ريزولتا. دونك غنبدا انني نكري واحد لو فيشي وورد من جديد. دونك ان فيشي فيرج. الوغ اول حاجه تيخصنا ردوا عليها البال في لا كرياسيون ديال الفورمولير هو هاد التاب او بيان هاد لونغلي ديال ديفلوبي او بيان ديفلوبور اون اونغلي. دونك هنايا اكزاكتومون فاش كتفتحوا لي فيشي باغ ديفو ما تيكونش هاد لونغلي اكتيف. دونك كيفاش اننا خصنا ضروري ناكتيفيوه؟ سي تري سامبل و فوزافي غيان انستالي، حتى شي حاجه ما تزيدوها في لو فيشي سوف انكم غتمشيو لي زوبسيون تاع لو دوكيمون هنايا. دونك هنايا عندي اوبسيون. الوغ في هاد الويزارد هذا، في هاد لو ميساج اللي كيتعطينا هنايا، دونك il faut juste choisir customize ribbon. دونك لا فيرسيون فرونسيز تقدروا تكومباريو لي منيو اللي كاينين. دونك اون فوا تنكليكي عليها تيخصهم يطلعوا لي هاد لي زوبسيون اللي كاينين هنايا. وفي هاد لابارتي هادي كما كتلاحظوا في هاد لابارتي هادي تلقاو ديفلوبور. دونك هنايا باغ ديفو كتكون ديكوشي. داكوغ. دونك حاولوا انكم تكوشيوها، il faut la cocher. اوكي، وهنا كتبان. و اون فوا كنديكوشيها الى لاحظتوا، الوغ اون فوا غنديكوشيها ديفلوبور الى لاحظتوا هنايا ما بقاتش. دونك انا جو في لاكتيفي encore اون فوا. كنمشي لهنايا
ديفلوبور وكان اكتيفيا. دونك كتكون عندي هنايا. دونك باش نبداو لو فيشي من A0 كما لاحظتوا فاش كنكليكي على ديفلوبور تيعطوني هنا دي كونترول. هادو هما لي كونترول اللي ديجا شفنا في هاد لو فيشي هذا هنايا. دونك لي كونترول دو تكست، لي كونترول نتاع سيليكتور دو دات، لا كاز كوشي انسي دو سويت. بون نبداو اكزاكتومون نعطيو ان اكزامبل تري سامبل. مثلا فورمulaire d'inscription à la conférence. دونك الا بغيت نصيفط لي بارتيسيبون بوتونسييل اللي يقدروا يشاركوا في لا كونفيرونس ديالي ونبغيهم يعطوني دي زانفورماسيون كي سون نيسيسير في لانسكريبسيون ديالهم. كما كتلاحظوا لي بارتيسيبون يقدروا يصيفطوا دي فيشي ديفيرون. كاين اللي غيصيفط لك وورد، كاين اللي غيصيفط لك بي دي اف، كاين اللي غيصيفط لك اكسل انسي دو سويت. وفي لا كوليكسيون تاع لانفورماسيون ديال لي دوني pour faire des statistiques ou bien l'inscription نتاع les gens, la personne qui va travailler sur les données va se galérer. Donc c'est important de leur donner un document qui est cohérent ou l'information كتوصلك بواحد le style ou بواحد الفورما اللي هي باينه و la personne اللي غتخدم عليها غتجيها سهله. Donc je vais définir justement les champs اللي غنبغي نطلب من les participants انهم يعمروا. Donc je vais demander le nom bien sûr. Je vais demander aussi le prénom. Je vais demander contrôle de photo. مثلا نبغي une photo هنايا. Je vais demander aussi l'adresse email, téléphone, le sexe soit masculin ou féminin. On dira des contrôles ديال la case à cocher. Donc féminin, masculin. Ou l'adresse au cas où je veux communiquer quelque chose à leur adresse. Donc justement comme un exemple غادي نكتفي justement غير بهاد لي كونترول اللي غير لانفورماسيون اللي غادي نطلب لي بارتيسيبون. سكي اسونسيال هي كيفاش نانسير هاد لي كونترول وكيفاش غادي ندير لا ريستريكسيون على لو فيشي كامل. بون بالنسبه لو نون بيان سور لو كونترول اللي غنستعمل هو لو كونترول تاع لو تكست في هاد الحاله هادي. La même chose le prénom. Insérer le contrôle ديال le texte. هنا le contrôle ديال la photo c'est déjà داخل. الايميل بيان سور حتى هو غادي نختار contrôle de texte. و التليفون la même chose. بالنسبة للفيمينا و masculin je vais insérer le contrôle ديال la case à cocher. La même chose هنايا. L'adresse je vais sélectionner le contrôle تاع le texte. ou باش نوريكم exactement le sélecteur de date. Alors on نديرو date d'inscription juste pour comme un exemple d'inscription. وهنا غادي نانسيري le contrôle sélecteur de date. donc انا فاش كنسيليكسيوني تيعطيني لو شوا باش نانسيري لو تكست. il faut juste piquer la date اللي بغيت بلا ما نبقى نكتب داكشي مانيوالمون. داكور. دونك اون فوا كنفيناليزي هاد لي كونترول هادو كنقدر مثلا نديفيني سوا لو ستيل لا تاي ديال لا بوليس اللي غيكونوا في هاد لي كونترول دو تكست. لا فوتو حتى هي كنتحكم في لا تاي ديالها.
لا دات اوسي الفورما كيفاش غيتكتب لا دات، مثلا واش لو جور غيجي هو الاول عاد لو موا عاد لاني او بيان لو كونترير. دونك نعطيكم ان اكزامبل. بالنسبه لهنا فاش كنسيليكسيوني هاد لو كونترول دو تكست، اون فوا كنسيليكسيوني كنمشي للبروبريتي. بالنسبه للبروبريتي بيان سور عندي لو شوا نعطيها لو نون ديال هاد لو كونترول كامل، وهنايا تنقدر نديفيني اكزاكتومون لو ستيل ديال لا بوليس، باش فاش اي بيرسون كتكتب في هاد لا زون هادي ما كتحكمش في لو ستيل ولا طاي ديال لا بوليس، بالعكس انا هو اللي كنتحكم فيه، كنعطي ديجا لو ستيل بري ديفيني. دونك هنايا اما كنستعمل هاد لي ستيل اللي كاينين ديجا بريباري، او بيان كنديفيني انايا لو ستيل اللي يعجبني. دونك في هاد لو شوا مثلا غنختار لا بوليس ديال تايمز نيو رومان، كنختار لا طاي ديالو 12، كنختار لا كولور ديالو مثلا، و بيان سور لي شوا الاخرين تنخليهم. دونك اون فوا كنكليكي على اوكي. دونك قبل ما نديرو لو تيست نكملو في لي كونترول الاخرين، بحال مثلا لو كونترول ديال سيليكتور دو دات، تا هو غنشوف لي بروبريتي ديالو. الوغ لا دات بغيتها مثلا تكتب اريال بلاك، لا طاي 12 بولد en gras et la couleur مثلا jaune. داكوغ، انا عطيتكم جوست دي زيكزامبل لي ابري نتوما كتديفينيو لو ستيل اللي يعجبكم. بالنسبه لو فورما تاع لا دات، سوا كما قلت كنختار مثلا لاني هي الاولى، لو موا عاد لو جور، وعندي دي شوا اخرين. دونك بيان سور نقدر نستعمل ندخل حتى لوغير حتى التايمين. بون غنكتفيو بهاد ليكزامبل هذا، يعني لاني لو موا عاد لو جور. داكوغ، دونك فاش كنفيناليزي لا ميزون باج ديال الفورمولير ديالي، كنمشي بور فير لي ريستريكسيون، كنمشي لهاد لوبسيون هادي، و ابري كنكوشي allow only this type of editing in the document everyone. و ابري شنو كنعطي لا مان لي بارتيسيبون لي جون انهم يشونجيو يعمروا غير في الفورمولير، ما يقدروش يشونجيو مثلا لا بوليس ديال هاد لي شون هادو نتاع نون فورمولير برينون تليفون، هادو ما يقدروش يشونجيهم، بل يقدروا يكتبوا غير في هاد لي زون هادو اللي انا حددت لهم. بون هنا كندير allow to allow، يعني سي جوست بيرميتر او جون انهم يعمروا يغومبليغ في الفورمولير فيلين فورمز. الو هنا كنبدا ناكتيفي لا بروتيكسيون على لو فيشي كامل. اما الا بغيت ندير الباسورد، مثلا غندير باسورد سميتو فورم، غنغو طابيه فورم. دونك vous avez le choix انكم تحطوا المود باس، سينو سي با لا بين انكم تحطوا المود باس. دونك كما كتلاحظوا فاش درت لا بروتيكسيون على لو فيشي ودرت لي ريستريكسيون، الا جيت انني ندير دوبل كليك على هاد لي زوندروا كي سون ايموديفيابل، ما نقدرش نبدل حتى شي حاجه. باغ كونطخ نقدر نكتب لو تكست. الوغ هنا في هاد لو كونترول دو تكست اللي عطيتها ان ستيل، الوغ الا لاحظتوا فاش غادي نكتب مثلا شي حاجه، مثلا غادي نكتب خالد. الوغ الا لاحظتوا بان اون فوا كنكتب لا بوليس ولا طاي ولا كولور د لا بوليس سي ديجا بري ديفيني، انا ما نقدرش نبدل فيها حتى شي حاجه، واخا نبغي نسيليكسيونيها ونعطيها لو ستيل اللي بغيت. دونك الا لاحظتوا هنايا ما نقدر ندير حتى شي حاجه لهاد لو ستيل هذا. داكوغ، الوغ باش انا فاش كيجوني لي دوكيومون من عند بزاف ديال الناس كيبان لي كلشي كوهيرون وساهل باش انني ندير ليكستراكسيون تاع لي دوني. دونك سي تري امبورطون بور لي جون اللي كيخدموا في لورغانيزاسيون ديال لي كونفيرونس. لا فوتو بيان سور هنا برينون بويسك ما جي با ديفيني لو ستيل، دونك غنكتب مثلا خالد اوسي. الوغ بالنسبه لا فوتو، اون فوا تنكليكي على لا فوتو،
دونك لا بيرسون اللي غتعمر لو فورمولير ما تحتاج انها تامبورتي لا فوتو. بارفوا كتقدر لا فوتو تحط بار ديفو في شي بلاصه كيلكو بار في لو فيشي وكتجي صعيبه الا ما كانش كيميتريزي الوورد مزيان، كتجي صعيبه باش اون بلاسيها في لوندروا اكزاكت. دونك هنا هاد لو كونترول دو فوتو ساهله. دونك اون فوا كتكليكي عليها كيعطيك لو شوا باش تباركوري لا فوتو اللي اختاريتي. دونك بالنسبه للمثال ديالنا غنختار هاد لا فوتو هادي. دونك اوتوماتيكمون كطلع، كندير عليها دوبل كليك اوتوماتيكمون كطلع هنايا وكتاخد اكزاكتومون بريسك لي ديمونسيون ديال لا فوتو، اولا كتاخد واحد من لي ديمونسيون ولا طاي كيكون زعما معقول. بالنسبه للايميل مثلا غنكتب اكزامبل هنا gmail.com. Téléphone, bien sûr, je vais écrire n'importe quoi. Bien sûr, عندي soit féminin ou bien masculin. كنكوشيهم بجوج أو كنخلي وحدة. L'adresse, bien sûr, je vais écrire juste adresse. وبالنسبة لا date كما j'ai déjà prédéfinir يعني prédéfinir le style ديال لا date كيفاش بغيتو يتحط ليا. مثلا غادي جو في شوازير مثلا جولاي 2020. الى لاحظتوا بانني عطيتو لا كولور جون وسبقت لاني لو موا عاد لو جور. دونك هنا ايفيكتيفمون كنكون ساليت الغومبليساج ديال لو فيشي ديالي وديجا درت لي ريستريكسيون اي انسي دو سويت. دونك في هذه الحاله اما انني نسوفغارديه sous forme ديال Word ou bien sous forme ديال PDF. Donc هنايا parcourir. Donc je vais le mettre ici في downloads. Alors غنسميه مثلا conférence. soit غنخليه اما لو تيب ديال Word او لا PDF. Donc نحطوه PDF et on va voir. Alors كما كتلاحظوا هو لو فيشي PDF qui est déjà rempli بلي انفورماسيون اللي طلبت منه. كما كتلاحظوا هنايا لو نون لو برينون الايميل لو تليفون، ها لا كاز لي كوشيت وها لا دات لي بيكيت كيتكتب كما انا اختاريته في الاول. وفي هذه الحاله كنصيفط لو دوكيمون لو كوميتي دورغانيزاسيون ديال لا كونفيرونس اللي كتسهل عليهم المأموريه. نتمنى تعجبكم هذا لا فيديو. ما تنساوش الاشتراك في القناه وتحطوا لي كومونتير ديالكم على لي زاستيوس لي تروك اللي بغيتو انني نبارطاجي معكم من بعد ان شاء الله. et merci beaucoup pour l'encouragement.